السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ مبروك رمضانكم. كي دايرين؟ مزيانين؟ اليوم البنات بغيت ندير واحد السيقال على شكل سيقال، كيجيو زوينين بالعجينه د المسمن. اش غادي نقول لكم البنات، كيجيو رائعين. ما بغيتش نبدا يعني معكم نطيب الحشوه داكشي، لان كما كتعرفوا الفيديو كيطوال وبنادم ما عندوش الخاطر باش كيتبع. هنايا البنات درت خيزو والقرعه و la dinde والشوربه الصينية والبصله والكروفيت، طحنتهم، يعني طحنت الشيء الاخر كامل غير الكروفيت والشعريه الصينية اللي خليتهم حتى للتالي تتشحروا ليا كاملين هادشي. شوية الزيت، العطريه العاديه، حبه كحلة وتحميره وفلفله، الكمون، شوية السكنجبير، شوية الخرقوم. صافي البنات خليتها بحال هكا تبرد. بالنسبة للعجينه البنات، درت زلافه ونص ديال الفورص ودرت كاس ديال الفينو، كاس العنبه ديال الفينو، شوية ديال الخميره ديال العجينة، واحد المعلقة ونص ديال العسل، صافي، والملح البنات. دابا غادي نشكلوها على شكل مسمنات، هانتوما معايا وتشوفوا كيفاش غادي نديروا ليهم. كيجيو كيخرجوا كمية كثيرة، كيجيو مقرمشين وزوينين. بقاو معايا نسرحوها مزيان حتى يبان لينا سطح العمل باش تجينا بحال الورقة البسطيله. كيجيو الصراحة زوينين بزاف. كي درتهم مع رمضان البنات، واش غلبكم ولا غلبتوه؟ هاد النهار 10 ايام بقات لينا 20 يوم، ان شاء الله غيكملها بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي. صافي كنديرو غير الزيت، ما كنديرو لا زبدة لا حتى شي حاجة، كنورقوه فقط بالزيت. صافي فوق ما قلبنا كنديرو الزيت باش تجي العجينة ديالنا مورقه هكذا. صافي كنخليهم يرتاحوا واحد شوية، واحد 10 دقائق هكا يرتاحوا، وكنبداو نخدموا بهم باش نعمروهم. بقاو معايا البنات حتى التالي. هنايا البنات خديت الاولى اللي كنت خدمتها، راها ارتاحت. ضروري تخلوه يرتاح ديك 10 دقائق باش من ترجعوا كتلقاوه دغيا كيتسرح معاكم. ها هي سرحوها مزيان، ما تخليوش العجينة ديالكم غليظة باش الفطائر ديالكم ما يجيوش غلاط. اكثرية كتركزوا على الجوانب بحال هكا. هانتوما كيجيو مرقين وكيجيو خفاف، كنطيبوهم في الفران كيجيو رائعين في الصراحة. نجيب الموس البنات كنقسموهم بحال هكذا وتنقسموهم بحال هكذا بهذا الشكل هذا. صافي كنزيدو نبسطوهم شوية مع الجناب بهذا الشكل. صافي كنجيبو القرعة ديالنا تنديروها هنا. تنقلبو عليها بحال هكذا. صافي كنبداو نبغيو كنزيرو بهذا الشكل هذا. هما كيجيو لا معجنين البنات لا حتى شي حاجة. كما كتشوفون عندي هنايا الطاوه فرشوها الورق ديال الفرن. هي ملي تكونوا طيبوهم البنات ما تزيدوش عليهم العافية بزاف، خليهم يطيبوا على خاطرهم باش يجيو مقرمشين ما يجيوش رطبين. الا جهدتوا ليهم العافية كيطيبوا من الفوق وكيبقاو عجينه من الداخل وكيجيونا يعني ما مقرمشينش. هانتوما البنات هكذا الصراحة راهم كيجيو زوينين بزاف. حاولوا نقادو لهم الشكل ديالهم. انا غادي نزيد معكم وحده اخرى وغادي نكمل بنفس الطريقة. هكذا صافي. كنرجعو هاد الجهة هكا باش ما تخرجناش الحشو ديالنا، ما يخرجش. صافي، كنزيرو، نزيروش بزاف، واحد شويه. صافي البنات، غادي نستعمل نفس الطريقة وغادي نرجع معكم من بعد ما نكمل. البنات، من بعد ما كملتهم دهنتهم شوية الزيت والتحميره. هنايا غادي ندير عليهم شوية ديال الفرماج باش كيجينا الشكل ديالهم زوين بحال هكذا، غير شوية شوية هكا من الفوق. كما قلت لكم، الفران ما تجهدوش بزاف باش يجيو مقرمشين، لان الا طلقتوا الفران بزاف كيطيبوا من الفوق، يتحمروا والداخل كيبقاو معجنين. البنات، خليهم يطيبوا على خاطرهم، عطيهم الوقت باش كيجيوكم زوينين. صافي البنات، انا غادي نديرهم في الفران، ملي غيطيبوا غنرجع معكم ان شاء الله. انا البنات، les cigales ديالنا بعد ما خرجتهم من الفران جاو مقرمشين. البنات، شوفوا كيفاش جاو عامرين دايرين، يعني دايرين مفشفشين من الداخل كما كتشوفوا معايا. نتمنى ان شاء الله تجربوهم في هذا رمضان، راهم كيجيو في الصراحة زوينين بزاف وخفاف. شوفوا البنات، خفاف. نتمنى ان شاء الله تجربوهم. لاول مرة تدخل قناتي، ما تنساوش الاشتراك والضغط على الجرس باش يوصلكم كل جديد ديالي ان شاء الله. ورمضان مبارك سعيد. استودعكم الله الى فيديو قادم ان شاء الله.